خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يعلم السر وأخفى، نحمده ولا نحصي عليه الثناء، ونصلي ونسلم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته واقتفى. أما بعد، فكيف يريد السعادة من يحمل في صدره جنازة؟ بل كيف يريد الرفعة من أظلمت في جوفه تلك المضغة؟ إن الله جل وعلا لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم. ففئام من الناس يعنى كثير منهم بنظافة ثوبه ولا يعنى بنظافة قلبه، فيتعثر في طريقه ولا يصل إلى مراده. أيها الأحبة، الله جل وعلا لا تخفى عليه خافية، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى مناط عروقها في نحرها، والمخ في تلك العظام النحل. فامن علينا بتوبة تمحو بها ما كان منا في الزمان الأول. الله جل وعلا يعلم دبيب النملة السوداء على الصفات الصماء في الليلة الظلماء. سبحانه لا إله غيره، القلوب إليه مفضية والسر عنده علانية. أيها الأحبة، الله جل وعلا يقول في كتابه العظيم: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. لا إله إلا الله. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. لا إله إلا الله. يقول جل وعلا: واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. الله أكبر. نعم معشر المؤمنين، علينا أن نلتفت لقلوبنا وأن ننظر في أحوالنا قبل سد أبوابنا. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لو تذهب إلى أرقى المستشفيات وإلى الاستشاريين من الأطباء وتقوم بالتحليل والإشاعة، فإن هذه المستشفيات تقف عاجزة، لا تكتشف خبايا تلك الصدور، ولكنك أعرف الناس بحالك، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. الله أكبر. نعم أيها الأحبة، فإن مما تخفي تلك الصدور ويكون من خباياها أمراض وعلل وأدواء وأهواء، أسأل الله أن يعيذني وإياكم منها. من تلك الأدواء والخفايا التفات القلب لغير الله، وهذا هو الداء العظيم، أن يلتفت قلب العبد لغير ربه فيقع في الشرك ويتطلع للرياء والسمعة ويفرح بالمدح. الله أكبر. ولو تأملنا في حال السلف الصالح رحمهم الله تعالى لوجدنا أنهم يخفون حسناتهم كما نخفي نحن اليوم سيئاتنا. نعم أيها الأحبة، وتجد أن من التفت قلبه لغير ربه أنه يقع في الذنب العظيم، ألا وهو الشرك
يقول الله في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. وكيف لا نخاف من الشرك؟ والله جل وعلا يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين، مع أنه يستحيل أن يقع منه الشرك صلوات ربي وسلامه عليه. كيف لا نخاف على أنفسنا؟ وهذا أبو الأنبياء إبراهيم عليه الصلاة والسلام يدعو الله: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وهل نأمن على أنفسنا بعد إبراهيم؟ وهذا يعقوب عليه الصلاة والسلام، انظروا إلى الميراث، ماذا قال عند موته؟ يا بني ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك. الله أكبر. كم هي صور الشرك، وكم من التفات القلوب لغير علام الغيوب فيشقى الإنسان عياذا بالله. ومن تلك الصور الطواف بالقبور والتوسل بالأضرحة ودعاء الموتى والاستغاثة بهم وطلب الغوث والمدد منهم ولو كانوا أنبياء أو أولياء. يقول جل وعلا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. لا إله إلا الله. فاحذروا معشر المؤمنين من تلك الصور: الذبح للجن والتقرب للشياطين، التقرب لأولئك الكهنة والسحرة والمشعوذين والدجالين الذين يدعون علم الغيب بقراءة الفنجان أو الجبين أو الكف، ويضربون الودع ويخبرون بأمور مغيبة أو مستقبلة. يقول صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا أو عرافا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. الله أكبر. نعم معشر المؤمنين، كذلك من صور الشرك الذبح لغير الله. يقول صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله. فالتوحيد ليس أمرا سهلا، هو أعظم ابتلاء ابتلى الله به العبيد، وهي أن تفرد الله بالعبادة، إياك نعبد وإياك نستعين، وأن تحذر من صور الشرك، منها الحلف بغير الله كمن يحلف بالنبي أو الأمانة أو الشرف. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حلف بالأمانة فليس منا. كذلك الرياء والسمعة، ففي الحديث: من راى الله به، ومن سمع الله به. يقول ابن القيم رحمه الله في الفوائد: والإخلاص أمره عزيز، فاللفظة واللحظة والشهوة الخفية تقدح في التوحيد. اللحظة أن يلحظ فلانا من الناس، واللفظة كأن يقول لولا الله وفلان، واو العطف التي تقتضي المساواة. والصحيح أن يقول لولا الله ثم فلان، لأن ثم تفيد الترتيب والتعقيب والتراخي. والشهوة الخفية أن يعمل العبد العمل الصالح وأن يشتهي من داخل نفسه أن يعلم الناس به وأن يثنوا عليه. من الذي ينفعنا مدحه؟ من الذي يضرنا ذمه؟ إنه الله سبحانه جل وعلا. يقول سبحانه: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. كذلك أيها المؤمنون، من صور التفات القلب لغير الله تعظيم البدع ومخالفة السنة. يقول جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره، أي أمر النبي صلى الله عليه وسلم، أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فالذي يخالف السنة متوعد بهذا الوعيد،
وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. بل لا نيل لمحبة الله إلا باتباع سنة رسول الله عليه أفضل سلام وأتم صلاة. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. والسنة وحي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه. والله يقول: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فلا خير إلا دل الأمة عليه الصلاة والسلام، ولا شر إلا حذرها منه. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم الذي يقول: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. إذن عقيدة أهل السنة والجماعة نور بين ظلمتين ويسر بين عسرين، فالله الله، لا تلتفت قلوبكم لغير ربكم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. الله أكبر. التوحيد ترتبط به حتى الابتسامة والحركات والسكنات والإيرادات كلها تتعلق بالتوحيد. لذا أيها الأحبة، لو تأملنا في أول سورة في كتاب الله وهي سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين، هذا هو توحيد الربوبية الذي أقر به الكفار، يقرون بأنه الرب الخالق الرازق المحيي المميت. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وهذا هو توحيد الأسماء والصفات. نثبت لله الأسماء الحسنى والصفات العلى كما وردت في الكتاب والسنة من غير تحريف ولا تكييف ولا تعطيل ولا تشبيه، ليس كمثله شيء. هذا رد على المشبهة والمجسمة، وهو السميع البصير، رد على المؤولة والمعطلة. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولما سأل النبي صلى الله عليه وسلم تلك الجارية قال: أين الله؟ قالت: في السماء. قال: من أنا؟ قالت: أنت رسول الله. قال: أعتقها فإنها مؤمنة. يخبرني أحد الطلاب يقول لديهم مدرس يقول أن الله في كل مكان، وهذه والعياذ بالله عقيدة الحلولية أصحاب وحدة الوجود، نسأل الله السلامة والعافية. يقول: فقلت له: يا أستاذ، وهذا الطالب النجيب يدرس في المرحلة المتوسطة، قال: يا أستاذ، إذا أردت أن تدعو الله جل وعلا كيف تضع كفيك؟ هل تقول هكذا أم أنك تقول هكذا بيديك؟ فقال: لا، أقول هكذا. قال: يعني أن الله في السماء. الله ليس في كل مكان، ولكن سبحانه علمه لا يغيب عن علمه شيء. إن الله مع الذين اتقوا بعلمه وحفظه وتمكينه، أما هو بذاته فهو مستو فوق عرشه استواء يليق به. الرحمن على العرش استوى. فأعجب الطلاب، يقول: فقالوا لي: لقد أفحمت الأستاذ. لا إله إلا الله. نعم أيها الأحبة، فعلينا أن نعلم أن توحيد الأسماء والصفات أن بابه عظيم، ووفق الله أهل السنة للوسطية والاعتدال. كذلك حينما تتأمل في سورة الفاتحة: مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، وهذا هو توحيد العبادة الذي هو توحيد الألوهية الذي حصل فيه النزاع بين الرسل وأممهم، وهو توحيد الله بأفعال العبد، وهو أعظم ابتلاء، وهو حق الله على العباد أن يفردوه بالعبادة وأن لا يشركوا في عبادته أحدا. يقول جل وعلا في كتابه العظيم: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ولو تأملنا أيضا في سورة البقرة في أول نداء ورد في هذه السورة: يا أيها الناس اعبدوا ربكم، هذا توحيد الألوهية، توحيد العبادة.
ولو تأملنا في آخر سورة في كتاب الله وهي سورة الناس، قل أعوذ برب الناس، هذا توحيد الربوبية، توحيد الله بأفعاله جل وعلا. والإيمان بتوحيد الربوبية يستلزم الإيمان بتوحيد الألوهية، والإيمان بتوحيد الألوهية يتضمن الإيمان بتوحيد الربوبية والأسماء والصفات. قل أعوذ برب الناس توحيد الربوبية، ملك الناس توحيد الأسماء والصفات، إله الناس توحيد الألوهية توحيد العبادة. فالتوحيد أمره عظيم، فعلينا أن نحذر من التفات القلب لغير الله جل وعلا. الله ابن عباس كان غلاما صغيرا نجيبا، أعطاه الله لسانا سؤولا وقلبا عقولا، وكان رديف النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا غلام انظر إلى غرس العقيدة، يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء والله ما كتبه لك لم ينفعوك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء والله ما كتبه عليك لم يضروك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. لا إله إلا الله. تكون غنيا بلا مال، تكون ذا جاه بلا نسب، تكون عزيزا، تكون مؤمنا صادقا في إيمانك، قد امتلأ قلبك إيمانا وتوكلا على الله ومحبة له وحياء منه. لا إله إلا الله. توكلك، إنابتك، محبتك، رغبتك، جميع عبادتك سواء كانت ظاهرة أو باطنة تصرفها لله جل وعلا. وكلنا يعلم أن العمل لا يقبل عند الله جل وعلا إلا بشرطين عظيمين: أن يكون خالصا لله، لا معبود بحق إلا الله، وهذا معنى شهادة أن لا إله إلا الله، وأن يكون صوابا على سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا مقتضى شهادة أن محمد رسول الله، تصديقه فيما أخبر، طاعته فيما أمر، اجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا تعبد الله إلا على سنة وشريعة رسول الله عليه أفضل سلام وأتم صلاة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. هذه شروط التأسي، من تحققت فيه هذه الشروط فإنه سينتفع حينما يتأسى بالنبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فلا يلتفت قلبك لغير الله. عظم التوحيد وعظم سنة سيد العبيد عليه أفضل سلام وأتم صلاة. هل يظن أن من خالف السنة أنه سيجد الحياة الطيبة وسيجد السعادة في دينه ودنياه؟ من خالف السنة فإنه سيشعر بضيق وقل توفيق، والله سبحانه يمهل ولا يهمل. فعظم سنة نبيك صلى الله عليه وسلم، واحذر أن تخالفها ظاهرا أو باطنا. أيها الإخوة، كذلك من خفايا الصدور داء عظيم أسأل الله أن يعيذنا وإياكم منه وجميع المسلمين، إنه داء الكبر، داء يضر صاحبه كثيرا، وقد شخصه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: الكبر بطر الحق وغمط الناس. بطر الحق أي رد الحق وعدم حضور مجالسه، يظن أنه قد بلغ في العلم مبلغا، وأنه ليس بحاجة إلى أن يذكر بالله جل وعلا، والله يقول: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يرى أنه يعلم وأنه ليس بحاجة إلى من يقوم بنصحه أو بتوجيهه، وهذا علو وهو كبر،
نسأل الله أن يعيذنا وإياكم منه. مر أحد المتكبرين على أحد الصالحين فقال: لماذا لم تقم لي؟ أما عرفتني؟ قال: بلى عرفتك. قال: من أنا؟ قال: أنت الطين وأنت الماء المهين، أنت الذي خرجت من مجرى البول مرتين، أنت الذي مبدأك نطفة مذرة وتحمل في جوفك العذرة وآخرك جيفة قذرة. كذلك من أعراض الكبر غمط الناس، احتقار الناس وتصنيف الناس والارتقاء على أكتاف الناس والغيرة عياذا بالله. تجد أنه والعياذ بالله يزداد شرا ويعطيك من طرف اللسان حلاوة وهو يخفي كيدا ومكرا، وهذا من شر الناس، وقد حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم، وهو ما يسمى بالنفاق الاجتماعي، أعاذنا الله وإياكم. نعم أيها الأحبة، يقول ابن أبي مليكة رحمه الله في صحيح البخاري: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف على نفسه النفاق. كيف لا نخاف؟ وهذا الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه الذي أعز الله به الإسلام، وإذا فج واديا فج الشيطان واديا آخر، يسأل حذيفة بن اليمان أمين سر النبي صلى الله عليه وسلم: يا حذيفة أنشدك الله، هل عدني النبي صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ فقال: لا يا عمر، ولن أخبر أحدا غيرك. الله أكبر، لا إله إلا الله. فهذا المتكبر المتغطرس هو ممن يتصف بتلك الصفات الذميمة التي حذرنا الله منها في كتابه: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر وصلاة العشاء، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ويبين صلى الله عليه وسلم صفات أهل النفاق: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. لا إله إلا الله، نسأل الله السلامة والعافية. إن من شر الناس ذا الوجهين، الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه، أو يعطيك وجها فإذا غبت أخرج وجها آخر بمكر وخديعة، نسأل الله السلامة. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فالله يمهل ولا يهمل. كذلك من تلك الأعراض لهذا الداء غمط الناس، تصنيف الناس، وإلباس الناس ثيابا ليست لهم، والدخول في نياتهم. لا يعلم السر إلا الله، رفقا أهل السنة بأهل السنة، ليرحم بعضنا بعضا، ليرفق بعضنا ببعض. يقول عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. من وقع في أعراض أهل العلم والدعاة وقال فيهم بالثلب، ابتلاه الله قبل موته بموت القلب. لا إله إلا الله. الله الله أيها الأحبة، علينا أن نحذر من الكبر، وأن يرحم بعضنا بعضا، وأن يلين بعضنا لبعض، فإن الرفق لا يأتي في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله. الله ما أسمانا في كتابه، هو سماكم المسلمين، هذه تسمية الله لنا. فلنحذر أيها الأحبة من الفرقة والشتات، لتتصافح قلوبنا قبل أن تتصافح أيدينا. الله الله معشر المؤمنين، بل أن من أعظم أسباب حسن الخاتمة أن تفد إلى الله بقلب سليم. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. هذا القلب السليم سليم من الكفر ومن الشرك
والنفاق والكبر وتلك الأدواء والأهواء وتلك الخفايا، نسأل الله السلامة والعافية. أيها الأحبة، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله أكبر، الله يمتن عليكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فالله الله باتباع الكتاب والسنة والحذر من الهوى. الله الله أيها الأحبة، نحن أمة الدليل، ندين الله باتباع الدليل من الكتاب والسنة. أيها الأحبة الكرام، نبينا ضرب لنا أروع الأمثلة في تواضعه عليه الصلاة والسلام، فهو الذي يقول: لو دعيت على فرس نيشاه لأجبت، ولو أهدي إلي كراع لقبلت. يقول أنس رضي الله عنه: ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول جرير رضي الله عنه: والله ما رآني النبي صلى الله عليه وسلم إلا وتبسم في وجهي. الله جل وعلا أثنى على نبيه بماذا؟ بالخلق، وإنك لعلى خلق عظيم. فالله الله بالتواضع ولين الجانب. أذكر أحد الأثرياء أعطاه الله مع جاهه التواضع والرحمة، وكان يأنس بالجلوس مع الفقراء، فتوفي رحمه الله، فكنت ضمن من شيع الجنازة. فلما دفناه وقد رأيت في المقبرة عجبا، رأيت أكثر من يشيعه الفقراء يلهجون له بالدعاء والثناء. فقال لي أحدهم ونحن عند قبره بعد دفنه، قال لي: والله إن هذا الرجل قد فرج عني كربة، وأسأل الله أن يفرج عنه كربته. لا إله إلا الله. صانع المعروف لا يقع، وإن وقع وجد متكئا. لن تدخل إلى قلوب الناس إلا بالصدق والتواضع ولين الجانب. إذا أقبلت بقلبك إلى الله أقبل الله بالقلوب إليك. فربنا سبحانه جل وعلا لا تخفى عليه خافية. أما المتكبر المتغطرس فإنه مبغوض يبغضه الله، وينزل له البغضاء في قلوب الخلق. فالله الله بالتواضع ولين الجانب والرجوع إلى الحق. كم من قطيعة الرحم، وكم من سوء الجوار، وكم من كبير قطع صغيرا، وكم وكلها بسبب الكبر. كل يدعي أن الحق معه، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. كثير من القضايا تحتاج إلى مصلحين، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. فالله الله علينا أيها الأحبة أن نكون مفاتيح للخير مغاليق للشر. كذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. سماحة شيخنا الشيخ ابن باز رحمه الله لما كان قاضيا في الدلم، كان هناك أحد الأشخاص يؤذيه أذى عظيما، وكان الشيخ صابرا محتسبا رحمه الله وأموات المسلمين. فتوفي هذا الشخص، فقدمت جنازته وكان الشيخ غائبا، فرفض إمام الجامع أن يصلي على الجنازة تعزيرا، وقال: صلوا على جنازتكم، لن أصلي على رجل آذى الشيخ واشتهر أمره بين الناس. فلما عاد الشيخ أخبر بالخبر، فقال لإمام الجامع: لماذا لم تصلي عليه؟ فقال: لقد آذاك ووقع في عرضك. فقال رحمه الله: دلوني على قبره. فأخذوا الشيخ، فلما أتى عند قبره صلى عليه ودعا له بالرحمة والمغفرة. إنها أخلاق الكبار. نعم، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. يقول أحد السلف: ما كان أحد منا يجرؤ أن يستقبل رمضان وفي قلبه حرج على أحد إخوانه. نعم أيها الأحبة،
اتقوا الله، أصلحوا ذات بينكم، انظروا في أحوالكم، كيف تريد أن يعفو الله عنك وأنت تدعو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، وأنت لا تعفو عن الآخرين كما تدين تدان. إن كنت رحيما فإن الله سيرحمك، وإن كنت تتجاوز عن الناس فإن الله سيتجاوز عنك، وإن كنت محسنا فإن الله سيكرمك ويحسن إليك. الله الله، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ كذلك أيها الأحبة، من تلك الخفايا للصدور أمر نسأل الله أن يعيذنا وإياكم منه، داء خطير، ألا وهو داء الحسد. والحسد كما ورد في حديث في سنده ضعف يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، ومن راقب الناس مات هما. ويقول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم، أي كمال الإيمان، وليس المراد أصل الإيمان، لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. جرير ابن عبد الله رضي الله عنه يقول: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. النصح والمحبة والصدق، نعم أيها الأحبة، فعلينا أن نحذر من الحسد. ومن أعراض الحاسد أنه إذا رأى من هو في خير أو سمع أن فلانا أعطاه الله فإن أول ما يشعر به بوخز في قلبه، يبات تلك الليلة مهموما ومغموما. وإذا سمع أن فلانا أنه أصيب برزية فإنه يتشفى. هذا من أبعد القلوب عن علام الغيوب. لا إله إلا الله. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار، فضربوا لنا أروع الأمثلة رضي الله عنهم وأرضاهم، ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. لا إله إلا الله. وأثنى الله على أتباعهم: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. نعم أيها الأحبة، الله الله، علينا أن نحذر من الحسد، وأن يفرح المؤمن لفرح إخوانه وأن يصاب بمصابهم. وإذا سمع أن فلانا أعطاه الله يدعو الله: اللهم بارك لفلان، ويثني عليه في المجالس. هذا يدل على سلامة القلب. إذا كنت تدعو لإخوانك في ظهر الغيب وتثني عليهم في المجالس أمام الناس، فهذا يدل على سلامة قلبك وعلى أنك أبعد الناس عن الحسد. وهناك ما يسمى بالغبطة، تتمنى أن لك مثل فلان دون زوالها عنه. نعم أيها الأحبة، وهنيئا للمرأة التي لا تحمل الحسد في قلبها تجاه إخوانها وأخواتها وقرابة زوجها. فبعض الزوجات إذا دخلت على الزوج دخل الخير معها والسرور، تذكر زوجها بالله وتعينه على الصلة ولا تنقل له كلاما، لأنها لا تحمل حسدا وتحب لغيرها ما تحب لنفسها. هذه هي المؤمنة الصادقة التي سيكرمها الله جل وعلا. وإلا فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن امرأة تصوم وتصلي ولكنها تؤذي جيرانها، قال: هي في النار. توفيت جارة لنا رحمها الله وأموات المسلمين، فأتيت أعزي زوجها فوجدته متأثرا للغاية. قال: والله إن هذه المرأة عاشت معي أكثر من 40 عاما، وإني لا أذكر أنها نقلت لي كلاما، فليست بنمامة، ولا أذكر أيضا أن الصلاة فاتتني في المسجد وهي عندي في البيت. لا يمكن أن تفوت علي الصلاة وهي موجودة في البيت عندي. فدمعت عينه ورفع يديه وقال: اللهم ارض عنها فإني راض عنها. لا إله إلا الله. نعم أيها الأحبة، احذروا من الحسد.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله ويزداد الأمر سوءا إذا كان الحسد يقع بين الأقران، ولا سيما بين الصالحين، من يشار إليهم بالبنان ويشخص إليهم بالعيان. إلى الماء يسعى من يغص بلقمة، إلى أين يسعى من يغص بماء؟ أنت امرؤ فينا خلقت لغيرنا، حياتك هم وموتك فاجع، إلى الله المشتكى. أيها الأحبة، الله الله، لن يموت المرء منا إلا وقد استوفى رزقه وأجله كاملا. يقول لي أحد مغسل الموتى، يقول: أتي إلينا بجثة ففوجئت أن في فم المتوفى بقايا لقمة من أرز، فأخرجتها فسألت ذويه فقالوا: كان معنا على الغداء لا يشعر بعلة ولا داء، رفع اللقمة فوضعها في فيه ففجأه الموت، فحال الله بينه وبين هذه اللقمة، أخرجت من فمه بعد وفاته لأنه ليس له فيها نصيب. لماذا نتحاسد؟ لماذا نتقاطع؟ لماذا يهجر بعضنا بعضا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. ومن أسباب انتشار الحسد كثرة التصوير، ولا سيما عبر وسائل الاتصال الاجتماعي، فإن كثيرا من الناس ينشر أسراره وصور أولاده، والمرأة كذلك، وكثير من المحرومين لربما وقع في نفوسهم حسدا، ويصاب أولئك بالعين بأمر الله، فالعين حق. فالله الله، أيها الأحبة، ارحموا بعضكم، الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهل هذه الدنيا تستحق أن نتحاسد لأجلها أو أن نتقاطع أو أن نتدابر؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. هذه الدار ليست بدار، هذه دار من لا دار له. نعم أيها الأحبة، بأمر الله إذا حلت أو حلت، وإذا جلت أو جلت، وإذا كست أو كست، ستنقلك المنايا من ديارك ويبدلك الموت دارا غير دارك، فدود القبر في عينيك يرعى وعين غيرك ترعى في ديارك، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. نعم أيها الأحبة، هناك يوم التغابن، ولا فهذه الدار كما قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: حذاء دون حذاء ولباس دون لباس حتى يبلغنا الله المراد. الله أكبر. وقد زهد النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الدنيا. يقول ابن الجوزي رحمه الله: ومن دلائل صدق نبوته زهده في الدنيا، لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. أتريد أن تعرف حقيقة هذه الدنيا؟ حينما ترى الفواجع والكوارث، الموت فضح الدنيا وبينها على حقيقتها. الله أكبر. أعرف أسرة دعيت لحضور مناسبة، خرجت من عشها وبيتها والمنية تنتظرها، قدر الله عليهم حادثا فماتت الأسرة جميعها عن بكرة أبيها، والله لم يعد من أهل البيت أحد، كلهم رحلوا للواحد الأحد. لا إله إلا الله. قدمت الجنائز للصلاة عليها، فجع الناس، ذهلوا في الجامع، وضعت جنازة الأب، ثم جنائز أبنائه من بعده، ثم جنائز نسائه، ثم جنائز بناته، 16 جنازة. لا إله إلا الله. هل هذه الدنيا تستحق أن نتحاسد لأجلها؟ أن يحسد الأخ أخاه أو القريب قريبه؟ الله الله، علينا أن نحذر، وأن يقول المؤمن ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نعم أيها الأحبة، أنتم تتعاملون مع الله جل وعلا، أكرم الأكرمين، باب الله مفتوح وعطاؤه ممنوح وخيره يغدو ويروح. أعظموا الثقة بالله وأحسنوا الظن بالله وأبشروا، فإن الله لن يخيبكم أبدا، والذي يفوت عليك في الدنيا ستعوض عنه في الآخرة. الله الله، عليك ألا تحتسر وأن ترضى وأن تسلم أمرك إلى الله. يقول صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أسلم وكان رزقه كفافا
وقنعه الله بما آتاه. أما الذي يستشرف لما في أيدي الناس فإنه سيزدري نعم الله. نعم، حينما تتسع العين فيرى فلانا وعلانا. الله الله أيها الأحبة، القناعة كنز لا يفنع، والذي يمتن الله عليه بالقناعة فإنه سيكون أبعد الناس عن الحسد وأبعد الناس عن الطمع. فالبعض الحلال ما حل في يده من أي طريق يأكل اللقمة وهي تقطر بدمها. أعرف أحد الأثرياء جمع ثروة طائلة من الحرام، مات أكرمكم الله شر ميته. الآن الويلات والمرافعات بين أولاده في المحاكم، قطع بعضهم بعضا وهجر بعضهم بعضا، بل أن بعض أولاده يدعو عليه وهو في قبره. ما أتى من حرام يذهب في باطل. الغنى غنى النفس. لو أنك لا تملك شيئا، غني بالله مفتقر إلى الله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. يقول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. نعمة الأمن، الأمن أهنى عيش، والعدل أقوى جيش. لولا الله ثم هذه النعمة لما رأيتمونا مطمئنين. نسأل الله أن يحفظ أمن هذه البلاد واستقرارها وجميع بلدان المسلمين. أيها الأحبة، يقول الله: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سألت أحد الأشخاص قلت له: كيف حالك؟ قال: ماني بخير. قلت: ليش؟ وش فيك؟ مريض؟ خايف؟ قال: لا والله بس ما فيه. قلت: وش ما فيه؟ قال: ما في زلط ما فيه. قلت: يا أخوي تراك بخير لو أنك ما تملك إلا المال الأسود. انتبه، تزدري نعم الله. غيرك وانظر واعتبر ما يحدث في تلك البلدان. نسأل الله أن يلطف بالمسلمين في كل مكان وأن يعجل فرجهم وأن ينتقم ممن ظلمهم. يربط الرجل وينتهك عرضه أمام عينيه فلا يستطيع أن يعمل شيئا. نعم أيها الأحبة، ما يعرف قدر نعمة الأمن إلا الخائف، ولا يعرف قدر نعمة الشبع إلا الجائع، ولا يعرف قدر نعمة العافية إلا المريض. نعم أيها الأحبة، فالله الله علينا أن نحب لغيرنا ما نحب لأنفسنا، وأن نحذر من شح أنفسنا، وأن نحذر على أنفسنا من أنفسنا. نعم أيها الأحبة، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. كذلك أيها الأحبة، من تلك الخفايا للصدور الشهوة الخبيثة، أجارنا الله وإياكم منها وجميع المسلمين، وهي أن يتعلق القلب بالحرام والفواحش والصور والمقاطع والآثام. إن أعظم سجن في الحياة أن يسجن الإنسان داخل صدره، يمشي مع الناس وقلبه أسير لفاحشة أو لمقطع أو لصورة أو لفلان أو لفلانة، وهذا هو الخزي. نسأل الله السلامة والعافية. رب دسيسة باطنة خبيثة يعشقها المرء ويتعلق بها فتكون سببا لسوء خاتمته، فالذي تخفيه الله يبديه. ونحن قد بلينا في هذا الزمان بما يسمى بالأجهزة الذكية، وهي والله ليست بذكية. نحن نعلم أنها سلاح ذو حدين، ولكن الاستخدام الأكثر في أي حد من تلك الحدين. الله علينا أن ننظر في أحوالنا. إن دخول الشر إلى القلب سهل للغاية، أما خروجه من القلب فصعب للغاية. كل الحوادث مبدأها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر. من أعظم ما يعاقب به من ينظر في الحرام والصور والمقاطع والفواحش والنجاسات والآثام أنه لا يجد لذة للحلال الذي أحله الله له. وفي السنة: لعن الله من عمل عمل قوم لوط. وما ورد في السنة
أن النبي صلى الله عليه وسلم يلعن 3 لعنات إلا في الشذوذ أكرمكم الله، الذي يروج عبر هذه الأجهزة ويشجع ويدعم بالصور. نعم، دعوات مغرضة، غزو فكري عظيم على الأسرة وعلى العقيدة وعلى الفضيلة وعلى المحارم، دعوات للوقوع على المحارم، دعوات للشذوذ. الله الله، يقول أحد السلف: والله لو أن الله لم يذكر في القرآن قصة قوم لوط إني ما أصدق أن هذه الفاحشة تقع التي تأباها حتى الحيوانات العجموات. وفي الحديث: لعن الله من أتى امرأة في دبرها، وفي رواية: قد برئت منه ذمة الله. زوجتك ليست حلالا لك إلا من صمام واحد، من القبل وليس الدبر. قال جل وعلا: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. ما قال فأتوهن في أدبارهن، فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. فإذا تطهرن ما قال فأتوهن حيث شئتم، لا، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نعم يا عباد الله. وقال جل وعلا: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم. ما معنى هذه الآية التي يفهمها منكوس الفطرة فهما مغلوطا؟ نساؤكم حرث لكم، تأملوا في اللفظ القرآني: حرث لكم، والحرث هو موضع الزراعة، زراعة الذرية. وأين موضع زراعة الذرية؟ في صمام واحد، في القبل وليس في الدبر. لذا قال الله: فأتوا حرثكم أن شئتم، ولم يقل فأتوا نساءكم أن شئتم. فبين المعنيين كما بين السماء والأرض. من أعظم أسباب سوء الخاتمة والفضيحة عند الموت والخزي وعذاب القبر الشذوذ أكرمكم الله. لا إله إلا الله. ماذا فعل الله بقرى قوم لوط التي رفعت إلى السماء ثم قلبت؟ فعلينا أن نصون أنفسنا وأن نحذر من تلك الشهوات الخبيثة. ففي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم الذي يرويه ابن مسعود: وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة فيما يبدو للناس حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. لن ينجو من سوء الخاتمة إلا الطاهر العفيف الصادق. هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. الله الله، أي شهوة ستنفع حينما توسد التراب ويحال بينك وبين الأهل والأحباب؟ أين اللذات؟ أين الشهوات؟ أين العلاقات؟ لا إله إلا الله. لقد كثر في هذا الزمان موت الفجأة، يموت المرء فجأة وفي باله كل شيء إلا الموت. أياما بدنياه انشغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. عليك أن تسعى لعلاج قلبك. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الصلاة التي لا تؤثر فيك ليست بصلاة، والذي يتأخر عنها فإن الله يؤخره في كل شيء. وما يزال أقوام يتأخرون حتى يؤخرهم الله. يتذكر الإنسان الخاتمة، يتذكر العاقبة، يتذكر الفضيحة، يتذكر الأمراض. وما تفشت الفاحشة في قوم إلا أظهر الله فيهم أمراضا لم تكن في أسلافهم. يسعى الإنسان إلى ترشيد هذه التقنية كما ترشد استخدام الماء والكهرباء. رشد استخدام التقنية. صن هذا البيت، سيسألك الله عن بيتك. لا تترك الحبل على الغارب. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. نعم أيها الأحبة، ولا سيما الآن الخطر أصبح من بعض الأقارب. من أفسد فلانا إلا قريبه الفاسد، ومن أفسد فلانة إلا قريبتها في المناسبات والإجازات وغيرها. بعض الناس يهمل الأسرة أثناء الإجازة لمدة
ثم بعد ذلك تعود الأسرة وقد حملت بأمور عظيمة. ومتى يبلغ البنيان يوما تمامه إذا كنت تبني وغيرك يهدم؟ الغيرة من الإيمان. أتعجبون من غيرة سعد؟ والله إني لأغير من سعد، والله أغير مني. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما، وذكر منهما نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت لا يدخلن الجنة ولا يرحن رائحتها. المرأة بحجابها كأنها قائمة تصلي في محرابها. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين، والدنو يكون من العلو، يدنين عليهن من جلابيبهن. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. تقول أمنا عائشة بنت الصديق الحصان الرزان رضي الله عنها وعن أبيها، التي غار الله لها فأنزل براءتها في سورة النور في 10 آيات تتلى إلى يوم البعث والنشور، تقول: الخير للمرأة ألا ترى الرجال وألا يراها الرجال. يقول صلى الله عليه وسلم: وفرقوا بينهم في المضاجع، الحموا الموت، الحموا الموت، لا يخلون رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. إذا أحسن الظن في الرجل وأحسن الظن في المرأة، هل نحسن الظن في الشيطان؟ كان العرب في الجاهلية قبل الإسلام من شدة غيرتهم على محارمهم، كان الواحد منهم إذا استغنى عن البعير الذي كانت تركبه زوجته ما يبيعه ولو يعطى فيه أغلى الأثمان. كان من شدة غيرته ينحر ذلكم البعير، لأنه لا يتصور أن يرى رجلا يركب البعير الذي كانت تركبه زوجته. فاطمة بنت محمد عليه الصلاة والسلام كانت تحمل هما عظيما لجنازتها، ما كانت تتصور كيف ستقدم غدا وهي جنازة أمام الرجال وهي مغطاة، فيرى الرجال تفاصيل جسدها، حتى ذكر لها أن أهل الحبشة يضعون تابوتا على نعش المرأة، فأوصت أن يفعل لها ذلكم التابوت وأن لا يغسلها عند موتها إلا زوجها علي ابن أبي طالب رضي الله عنه، وأسماء بنت عميس زوجة الصديق، فقد تزوجها علي بعد وفاة الصديق رضي الله عنهم أجمعين. يا ترى من هذه المرأة التي نتكلم عنها؟ إنها فاطمة بنت محمد عليه الصلاة والسلام، سيدة نساء أهل الجنة. من الذي رباها وأين تربت؟ أبوها محمد رسول الله عليه أفضل سلام وأتم صلاة، تربت في بيت النبوة. أما يسع النساء ما وسع فاطمة بنت محمد عليه الصلاة والسلام؟ أما تخاف الواحدة من ربها وهي تخرج عينيها وتضع العباءة على كتفيها وتلبس البنطال والضيق والشفاف وتخلو بغير محارمها؟ أصون عرضي بمالي لا أدنسه، لا بارك الله بعد العرض في المال. فالله الله من تلك الشهوات الخبيثة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أيها الأحبة، الله الله لننظر في أحوالنا، لنتدبر أمورنا قبل سد أبوابنا. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. لا إله إلا الله، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من هذا الدعاء: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فأوصيكم بهذا الدعاء وأخوات النساء. يقول جل وعلا في سورة آل عمران: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. فالله الله الحي لا تؤمن عليه الفتنة، فنحن تتلاطم بنا أمواج هذه الفتن، ويا ترى من سيصل إلى بر الآخرة سالما؟ فالعبرة بالخواتيم، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معشر المؤمنين، أروا الله من أنفسكم خيرا واصدقوا مع الله جل وعلا علكم أن تكونوا من أوليائه المقربين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. ولنعلم أيها الأحبة
أن الله يتوب على من تاب، فالله لا يهتك السريرة ولا يؤاخذ بالجريرة، عظيم المن جميل الصفح دائم المعروف، فلنقبل إليه تائبين ولنعزم إليه صادقين ولنبكي إليه نادمين، عله أن يرحمنا فهو أرحم الراحمين. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. يروى أن أحد السلف أطاع الله 40 عاما ثم عصى الله 40 ثم ندم فرفع يديه يبكي، قال رباه أطعتك 40 وعصيتك 40 فهل لي من توبة يا رب العالمين؟ فنام مهموما ومغموما، فسمع هاتفا يهتف له في المنام يقول أطعتنا 40 فقربناك وعصيتنا 40 فسترناك وإن تبت وعدت إلينا قبلناك. ختاما عليكم بهذا الدعاء كما في صحيح مسلم كان يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. إن أعظم شفاء لما في الصدور أن تقبل على كلام علام الغيوب، فالقرآن كما تعلمون شفاء لما في الصدور، ومنزلتك عند الله على حسب منزلة القرآن منك، وهنيئا لمن ختم القرآن في صدره قبل أن يوسد في قبره. نعم، أسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا، وأن يعلمنا منه ما جهلنا، وأن يذكرنا منه ما نسينا. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا، اللهم هبنا ثواب المسعى إليك والقربى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا، اللهم أصلح الولد وعاف الجسد وأدم علينا الأمن في البلد إنك الواحد الأحد. اللهم لا تجعل لنا في الحرام رغبة ولا شهوة ولا خلوة. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تب علينا يا تواب واغفر لنا يا غفار. اللهم احفظ لبلادنا أمنها واستقرارها وعقيدتها ومقدساتها وقيادتها. اللهم اجمع شملنا وحكامنا وعلماءنا على ما يرضيك عنا، وادفع عنا الغلا والربا والوبا والزنا والزلازل والحروب والكروب وسوء الفتن. اللهم ادفعها عن بلادنا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. يا رب أسكننا فسيح جنتك، النار نجنا منها برحمتك، اغفر لنا ما كان من ذنوبنا، زين الإيمان في قلوبنا، وسعي نجعل خالصا صوابا. أعذه يا رباه أن يشاب بشرك أو بدعة أو إعجاب، وتب علينا أحسن المتاب. ونسأل الله القبول والرضا والختم بالحسنى إذا العمر انقضى. الحمد لله على إتمامه، صلاة الله مع سلامه على النبي وآله وصحبه وحزبه وكل مؤمن به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة. إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.